تبكي وتندب المسيلة وتغرد في ذيك الليلة المشومة قداش طويلة تشيب الولدان سمعت بيها كل قبيلة وشاعت في الأوطان ليلة تبكي مؤلمة ليلة تخوف مظلمة ليلة النار المظلمة شفناها بالعيان ليلة تدهش صارمة جزت على السكان زلزالك الرعد القوية اهتز ولا هدوي أصابنا لو زاد شوي هذاك الهزان لم يبقى منا واحد حي ويعيش إلى الآن زلزال منه واهتزت الجبال والأرض انشقت البلاد منه وترعبت من هذاك الخضان ديار كثيرة لعبت أي في رمشة العيان الحق متنا وحيينا وشفنا الموت بعينينا تشير وتشبر فينا وحاملة الكفان بالقصد جابتهم لينا ورجعت بأمان من النوم نظنا حيارة الخلايق جملة تجارة من كل حومة وحارة وتنادي للشبان الغوث إلى القصارى لا يردمهم بنيان والنسوة في ذيك الحالة تذكر في اسم الجلالة متخلطة بالرجالة اللي كانت توصان تبكي بدمعة سيالة وتحنان بتحنان شور صبحت كلا شيء لا طير فيها لا مشي وخلات من كل الغشي تشور للغربان كريسة ما تتنسى شي على طول الزمان أسوار عالية وغرف بقات صورة تتوصف تبكي ويا للأسف فهي للبعد تبان خراب تخلع وتخوف وعبرة للإنسان ما كنتش ظن دارين فارق ونغادر داري سترت عيبي وعواري ونخرج منها أريان ونفارق مسجد بجواري نسمع من ولد خرجت منها مشرد مهموم حاير نتمرمد فطين ولادي للبرد والنوت صب مزان يتراج هو تتغارد همول وإن كان فراقك يا داري جاني صعيب راهو بكاني بعدت عليك وهاني في غار مع الجيران منكوب محروم وثاني من كل شي يوعان لهنا قال أجمل عندي وباهن هز ولادي ومفارق أهلي وبلادي ونسيب في البلدان واتكالي واعتمادي على عظيم الشان نفسي عزيزة محترمة غيور وعندي همة وباه نسكن في خيمة لا باب لا طيقان متخلطة راهم ثم لا أمن ولا أمان ولاتنا راهم حق تمو السكان باللي يتلموا في موضع واحد ينضموا وينجملوا في مكان مرادهم اللي يهتموا بالعاري والجيعان جميع من عنده شرف وعنده همة ما تعرف رفضها ويتكلف وسكن في وسط جنان واسمح للناس اللي تخطف وتسرق بالبيان لا لوم على الحكومة اللي علينا مهمومة جابت لوازم مقيومة مئات الأطنان للعائلات المحرومة ومدت بنقصان توزيع ما هوش منظم بالفعل راهو تقسم مدوه في الليل المظلم لفلان وفلان